الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين خالدين فيها لا يبغون عنها فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى ولا بسم الله خلق الإنسان
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فيها فبأي آلاء ربكما تكذبان الله إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد